ده طبعا كان الشكل النهائي للكنافه. هنجرب معاكم الكنافه كده. تحفه الكنافه. كنافه مية مية ما شاء الله، مظبوطه وحاجه 10 على 10. جربوها وادعوا لي. وعشان شربات الكنافه بتاعنا يطلع مظبوط ويطلع تقيل زي اللي بنشوفه في المحلات، اللي هو التقيل اللي القوام بتاعه زي القوام اللي بتاع العسل الابيض كده، طاسه على النار، ننزل بكوبايه من الميه، نفس معيار الكوبايه ننزل كوبايتين من السكر، ندوب ده كله كويس لغايه لما السكر يدوب مع الميه. وهنا طبعا بعد ما الشربات بتاعي ده كويس هنزل بعصره ليمونه. جاهز طبعا، هنركنه على جنب يبرد، لان عشان نطلع كنافه مظبوطه وفي نفس الوقت ما نحسش بتعبها واحنا بنعملها، لازم اول حاجه نجمد الكنافه، نجيبها ونحطها في الفريز تتجمد، وبعد كده نبدا الاول نقطعها يا اما بالسكينه يا اما بايدينا، ونجيبها على صينيه. وطبعا الصينيه هتكون افضل من الطبق كمان، ونحاول نقطعها كده بايدينا، يكون اسهل لنا في نفس الوقت يكون اسرع معانا. ونحاول نقطعها بالشكل ده. في نفس الوقت لما يكون معانا صينيه زي دي كده مش هتاخد مننا وقت، وفي نفس الوقت مش هتتعبنا ولا هتوقع مننا حاجه. لكن احنا طبعا واحنا بنصور بنحاول دايما نطلع بالشكل الملائم للتصوير، ولكن الصراحه النهارده حبيت اعمل لكم تجربه كده في نفس الوقت تدينا سرعه شويه في الاداء. يعني شايفين قطعه مثلا زي دي كده، بنعملها مثلا كده ما تاخدش مننا وقت خالص. كله كده يعتبر قطعنا نص كيلو بتاعنا، خدش مننا بالظبط دقيقه. خلصنا في قطع الكنافه. هناخد كوبايه كده ونحط فيها رشه لون طعام، رشه صغيره خالص، وده اختياري مش اجباري. وهنضيف عليهم من الشربات اللي احنا عاملينه 5 معالق كبار من الشربات، وندوبهم مع بعض. طبعا الشربات ده اساسي، ولكن اللون اختياري للي مش عايز، ده حاجه ترجع لكم انتوا. بس كده ندوب ده كله مع بعضه. واول حاجه هنبدا نضيفها معانا على الكنافه 3 معالق من السكر البودره. بقى 2، ده ال3 معالق. هنبدأ نقلب ده كله في بعضه كويس الأول. يفضل هنا طبعا بعد ما قلبناه بالشكل الحلو ده، هنبدأ بعد كده نحضر معانا معالق الشربات، 3 معالق الشربات ونص كوباية السمنة، ونبدأ نضيفه مع الكنافة تدريجيا ونقلب. ممكن هنا ناخد السمنة بتاعتنا ونضيف عليها الشربات اللي احنا قلبنا فيه اللون الطعام، نضيفهم على بعض بالشكل ده، ونديهم برضو تقليبة كده بحيث كله يتجانس مع بعضه. بعد ما ندوب ده كله نضيفه فين؟ على الكنافة بتاعتنا الشكل اللي انتوا شايفينه ده. نسقي بالكنافه كده كويس، نحاول الاجزاء كلها نجيب عليها عشان في التقليب يكون اسهل معانا برضو. شايفين اللون بتاعها عامل ازاي؟ كل لون متناسق شكل بعضه، مفيش اختلاف خالص عليه. هنبدا من هنا نشكل الكنافه بتاعتنا سمنه، وهنبدا ندهن الصواني بتاعتنا، بس ما تكونش السمنه ما تكونش سايحه، تكون بالتقل ده زي ما هي كده. وهنا نفس الموضوع، ونحاول قدر الامكان ندهن كويس. كميه طبعا ما شاء الله كميه كبيره. في نفس الوقت هنعملها اللي هي فنجان، مش هنعملها العاديه. نعبي الكنافه بتاعتنا الساده في الفنجان، وتطلع معانا احسن من الكنافه بالقشطه، ومش مكلفه طبعا الشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنبدا نعبي فيها بالشكل ده، نضغط عليها كده بالشكل ده كويس. ننزل هنا، بعد كده تطلع معانا بالشكل ده زي ما انتوا شايفينها كده. ابدا احط كمان واحده كده عشان يبقى كده اول طاسه عندنا خلصناها.
اللي هي بالطبق الدائري ده. في الاخر بس هنخلي شكلها زي ما انتم شايفين كده. نقلبها هنا في النص كده. اول طاسه معانا خلصانه، هنبدا في الطاسه التانيه بالشكل التاني زي ده كده، ونبدا نعبي فيه. وبعدين نحاول نتك عليه كده كويس. وهنا زي ما انتم شايفين كده هبدا انزل باول واحده. دي كان شكل اول واحده. نحاول برضه نتك عليها كده كويس. طبعا بعد ما عملنا الكميه دي هنحاول نحط كمان واحده هنا، واحده دائريه كده. هتكون الاخيره بتاعتنا. نحاول نسويها كده كويس. هننزل بيها هنا كده زي ما انتم شايفين. ده طبعا الكميه بتاعتنا كلها بعد ما خلصناها كده. طبعا يعتبر واقفين على التسويه بتاعتنا بس. ما شاء الله تحفه. ده شكلهم النهائي بعد ما طلعوا من الفرن. طبعا هنسيبهم يبردوا وبعد كده نسقيهم الشربات. ده سوداني مفروم، هنبدأ نزينها كده.